كيفكم يا حدا؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو اليوم. فكرة الفيديو مثل ما علقت من العنوان، طالعين برد الجزء الثاني من الطلعة العائلية، بس اليوم مناسبة عيد. تمام، اليوم ثالث يوم العيد، فهنا عندنا لكم الصحة والسلامة، كل عام وانتم بخير، عيد أضحى مبارك يا رب، وان شاء الله تعيدوا مع احبائكم واصدقائكم. فليس المهم، فكرة الفيديو اليوم طالعين على منطقة مي، يعني منطقة مخصصة مي. طالعين على منطقة هون يعني على منطقة بالمحافظة اللي عايشين فيها، هي طالعين على بريجيك. تمام، فبريجيك كلها مي وخضار وهيك، ف وبحر وما بحر، فلهيك لابس لبس عادي هيك، تيشيرت اسود مع بنطلون جينز ازرق، فحلبس shoes اسود كمان هيك يكون خالص. ورح صورتكم كل شي ورح اختمها بكل شي. فكانت هي فكرة الفيديو. لما بدنا نبدا قناة فيسبوك، حساب انستغرام، تيك توك، لا حساب شفت الان plus. وانا بحبكم كثير كثير كثير. ما تنسوا محمد شوف. عملنا هلا الساعة 7:30 الصبح نطلع، يعني مشوار ساعتين، فلما نوصل بدنا الساعة 9. فالمهم راح افرجيكم كل شيء، الطريق والمكان اللي هني، فكونوا متحمسين وانا كثير متحمس. ف ان شاء الله رح يكون مختلف عن هداك اللي صورت لكم اياه الجزء الاول. بحبكم كثير. وصلنا حبايبي بعد عناء كثير طويل وعذاب ساعتين ونص، الحمد لله وصلنا. كثير شوب، كثير في هيك غبرة، فالحمد لله وصلنا. وهلا رح افرجيكم كل شيء. كثير متحمس وبدك كثير كثير شوب، ولكن حبيت نحلك وهيك. حابين تشوفوا بوستات جديدة على حساب الانستغرام. okay هلا جينا هيك واخيرا اخيرا فتزور كل شيء، وتليفون رح يدفع من الشحن، رح ابدل التليفون، صور تليفون تاني. ف yes. okay حبايبي هلا جينا وصرنا نسبح. وهلا طبعا ما بنحسن نسبح لانه ممنوع السبح، بس انه نحن نازلين، وانا نازل بنطروني لانه ما جبت طعم. كويس. ها اخوي يا جماعه، هنيك اخوي الثاني. كثير جو حلو، يعني شوب، بس الشيء اللي بغطي على الشوب المي. ما فيني انسى عيوني. I was waiting till the sky was falling. Held my breath so every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a. kiss like this. Wait until the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like this. Okay حبايبي، هلا لهم خلاص خلص فيديو. شكرا عجبكم، اذا عجبكم ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناه، تفعلوا الجرس، تضيفوا حساب انستغرام، تيك توك، تفعلوا حساب الشاشه العمر. صار بحبكم كثير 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 كثير. وانا هلا رجعت انا بدر بشوفكم فيديو جديد ومقطع جديد، وبس والله حبايب، see you.